حياك الله سيد، اهلا وسهلا، وهاي صدفة جميله. الله يحفظك. واخواننا وشعرانا جايين من الناصريه، الشاعر ستار كناني والشاعر علاء العبادي، شاعر الحسين علاء العبادي، ونريد من عندك ربع ساعة لقاء حلو، القناة ضفاف الفرات، ها لقاء جميل، وانت شاعر جميل، الشاعر مالك الموسوي، الشاعر الحسين مالك الموسوي. الشعر نهر الحياة اللي ما نشف يوم مايه، وانا وانت بهالنهر سفانه، نعتني الكلمة اللطيفة اللي يكحلها السهر، نصعد من متون القوافي من الشعر، نظفر قصايب اجمل ما نلبسها صور. كتر القال وقلت وغوص لاعماق الحقيقه، واصنع من الماكو يوجد خلي يولي المستحيل، ودور ويا الما يدور وقل له دور ويا الصحيح، على ما اطباع المحبة وزيد بايات الصبر، واللي عاند عاند ولا تستحي، انطي كل ما انطيت تبخد ولا تساوم. اهلا وسهلا بالشاعر مالك الموسوي. الله يحفظك. نحن الان على سطح نهر الفرات في سوق الشيوخ اللي يقسم المدينة الى قسمين، وهاي المدينة اللي ترعرعت بها شعراء كبار واللي واصلوا الشباب المسيره. انت من الشباب المبدعين اللي اسست منتدى وهج الحسيني، فاهلا وسهلا بك. ماذا تقول لنا يا مالك الموسوي؟ امر وانا خادم، امر، شنو اللي مثلا تحب؟ والنعم منك، انت شاعر ابوذيه وشاعر قصيدة وتكتب الحسين ذو الفقار ميزة ويشتغل حلقيا، بلع كل السيوف الرادة تتبلعه، أسد هذا اللقب مو من بشر مصنوع، نزل من السماء وربكم ما قال. الله الله الله، جميل. اذا مثل ما تحب، وراح لامير المؤمنين صلوات الله وسلامه عليه، واقول خلص عمرك علي محراب ميدان، ولو يم النبي لو يم الايتام. خلص عمرك علي محراب ميدان، ولو يم النبي لو يم الايتام. يمينك زائد الفقار مولاي جمعته وطلع عند الناتج اسلام، مفصل ذو الفقار من السمع عليك، وقبضت الشف يمينك جاي ولام. سجن عندك الحومه، سجن سجن ممنون، سجن عندك الحومه، الجيش محكوم، تنزل مو مقاتل لجنة اعدام. علي يضيعون قدامك يا ابو حسين مثل ضيعة اللحظة بين الف عام. علي وينسى اليتيم اليتم وياك، علي يمك حقيقة تصير الاحلام. اصلع قالوا جنود الشياطين، كان ابليس يملع له للاقلام. اذا من راسك انت تغار النجوم، من هو شافك اصلع من هالاقزام. ويزيدك فخر عنك ما يكتبون، النبي ورب النبي صاروا لك اعلام. هلا بابن الحلال المصطفى يصيح من تقبل عليه بوجهك التام. تونا بذكره كان وكان جبريل ويسلم عليك هواي محتام. ايش يغطيها الشمس، ايش يغطيها الشمس، والله يتعبون اللي يمشي على السراب وتكتله الاوهام. علي تبقى علي ما مرت سنين وانت بتطوي بيدك سجل الايام. الله عليك يا امير المؤمنين، سلام الله عليك يا امير المؤمنين، حياك الله والنعم منك والنعم استاذ مالك، وانت من الشعراء المبدعين اللي فازوا بعده برامج في قنوات فضائية، وتستحق الثناء والفخر لمدينتك مدينة سوق الشيوخ. والان معنا الشاعر ستار الكناني وعلاء العبادي من الشعراء الناصريه اللي اسسوا. ماذا قال الشاعر مالك الموسى والقصيده الوجدانية؟ القصيدة الوجدانية تعيش مع الشاعر، دائما تعيش مع الشاعر، هي تشاهدها او تلمسها في الشارع، يعني الوجدانية في الشارع، فالشاعر يكتب القصيدة الوجدانية اكثر من القصائد الاخرى. ماذا قال؟ لابد من الوجدان يا مالك الموسوي. الله يحفظك. الوفا بكبرانا من طيب الوفا دروس، ويا الما لبد بالريح ما ميل، سجيلك وصلنش عجب معقول، انا جاي احج بيتك ما جبت فيل. الله السلام عليكم. عليكم السلام. عليكم السلام ورحمة الله. كم السلام. سجيلك وصلنش عجب معقول، انا جاي احج بيتك ما جبت فيل. ميز من حجولك موش قرآن، فتن لكن حجوها بلحن ترتيل. فرق قاع وسما ساويهن شلون، رقصة كاولي وردحة مهاويل. ميز من حجولك موش قرآن، فتن لكن حجوها بلحن ترتيل. فرق قاع وسما ساويهن شلون، رقصة كاولي وردحة مهاويل. واضح أوضح من النار بالليل، كلام وياك ما يحتاج تأويل. مو قلت لك قبل للفتنة تجار اجوك وكانوا بعازة معاميل. مو قلت لك قبل للفتنة تجار اجوك وكانوا بعازة معاميل. عادية الورد ومرافج الشوك، بريت برها ودنت الابابيل. الذنب عادية الورد خادم، عادية الورد ومرافج الشوك، بريت برها ودنت الابابيل. الذنب تلقاه بالمجتول مرات، مو كل الكتل يتسمى قابيل. على الهد بفكته تريد شنقول، عثر وتملطخ بدم المشاتيل. ارقام الساعة ما صاحن بالاوقات، من يحتاج يندلهن الميل. احذفه احذفه من الاصل، خربط لك افكار، القانون العوج مو مال تعديل. والى اخر القصيدة. حياك الله، والى لقاءات اخرى ان شاء الله نلتقي بك في حلقات اخرى من قناة ضباب فرات. فاهلا وسهلا بالشاعر مالك الموسوي، وجزيل الشكر الى الشاعر علاء العبادي وستار كناني. فاهلا وسهلا. الله يحفظك.